جيب 5K يا دير والديك. ما مشى لي شيء في ال box. انت منطرك نتاع واحد مش يمشي لك في ال box. 5 في 5K ما مشوش في ال box. يا دير والديك. هذيك منك انت، نحي المريول شكل بدن عاد انا ولا انت كالزبابر عاد. انت توا انت راجل وتسمي في روحك TikToker. بالله يسكت تو، بالله يسكت. توا انت TikToker، انا جايب 28K، جايب لي 5K. 28K، 28K جايب 8، يكمل هز الجولة كي جايب 28K. ها وين المخفي؟ وين تعرف عليه انا وين؟ وانت وينهم داعمين؟ 5K ما مشيتش في ال box، شنو نعمل؟ رفيق جواهر. جواهر شبيه؟ جواهر تربحنا جواهر. جواهر ورفيق ال maître nageur اللي حل live بالاكستار ربحنا انا وياك. رفيق يوزن 35 كيلو بتبش. بتبش. هاني ريتو عاد في الدنيا، هاني ريتو. ها وربحنا خويا، ها وربحنا، ها وربحنا. هاي يعطيك الصحة. هيا برا تويك نفذ الحكاية معايا. يعطيك الصحة، هاي قاعد نفذ يا راجل. قوم نفذ انت. انت مع جواهر انا مع رفيق. قاعد نفذ. مع جواهر انت انا مع رفيق. قاعد نفذ يا سيدي الرجال، صفقوا عليه. البس البس البس، صحيت صحيت، البس البس مريولك. يعطيك الصحة. البس مريولك، البس البس البس، كل بدن العزيز الغالي عاد، البس البس. يعطيك الصحة. شديتني نحي المريول نحي المريول، قلت انا تخدت 100K باش يهبط، جايب لي باس ترشق في ال box. البس. ما تعدى شيء في ال box. البس كل بدن العزيز الغالي، البس bracelet. امشي امشي امشي، هاي يا سيدي كيفاش كذا باش نفوتوا احنا في الحكاية، تصرف كيفاش تحكي معاهم. احكامك هاي يا خويا، احكامك. احكي معاهم بشوية بتربيه اللي ماكش متربي. يا ودي انا خلينا نسمع الحكام بس بوس فوتني. سلم عليكم خويا رفيق، السلام عليكم جوية اختي، السلام عليكم. رفيق الحكم الاول. وعليكم السلام. شكون مش يحكمنا؟ شكون مش يحكم شكون؟ انا حكمتني رفيق وانت حاكمك جواهر. انا حكمتني رفيق.